السلام عليكم حبيباتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نجي لخواتاتي ميزامي، جبت لكم ان شاء الله ان كيك يسابيل كيندر ميزون. لي كيندر اللي نشروهم ناكلوهم، انا غادي نخدم لكم ما فاصون كيندر دو ميزون. Voilà, il s'appelle Kinder Maison. On va commencer avec les ingrédients Inch'Allah. نبدو هنا عندي 5 pièces des œufs. Voilà, des œufs. عندي 5 pièces des œufs. عندي sucre vanille, un sachet de levure chimique de 8 grammes plus l'arôme de vanille. وعندي 200 grammes de sucre cristallisé, عندي 30 grammes de cacao sans sucre et 90 grammes de farine et 90 grammes de maïzena et 25 grammes de huile. 25 grammes de huile. Voilà. On va commencer بالبيض نطلعوه ان شاء الله. فوالا كما قلت لكم هاينا درت البيض تاعي في الغيسيبيون، غادي ندير عليه لو سكر فاني. Je vais remonter les œufs bien comme il faut jusqu'à ce soit blanchi كاع bien comme il faut، ومن بعد نولي لخواتاتي. اوكي فوالا حبيباتي، كما قلت لكم لازم يطلع بيان كوم الفو كما هكا ما كتشوفوا فيه. دونك شا غادي نزيدو له on va ajouter les 25 grammes de huile. Voilà, elle est là, les 25 grammes. On va mélanger doucement pour qu'on ne casse pas notre œuf. Ajouter le cacao, 30 grammes de cacao. On va mélanger le premier mélange, le cacao. Après on va ajouter la maïzena et la farine. Ok, et maintenant on va ajouter la maïzena, 90 grammes de maïzena, 90 grammes de maïzena. واللي ما تحبش دير مايزينا تنجم دير au lieu de 90 grammes de maïzena et 90 grammes de farine, on fait 180 grammes de farine. Voilà, au lieu de 90 grammes de maïzena et 80 grammes de farine. Voilà, mélangez bien, doucement. Donc حبيباتي نجيبو هذيك تاني 90 grammes de farine. On va ajouter le sachet de levure تاع 8 grammes. هنا نوريكم فيها 8 grammes. 8 grammes ولا 7 grammes. Ok, voilà. Maintenant on va faire هذيك la farine. Voilà. نشعل لكم الفوق نديرها 180، نديرها غير لو با. فوالا فوالا جبت انا البلا تاعي، ها هو هنا كتشوفوا فيه، درت له بابي كويسون نحطه هنا نعمر قدامكم. فوالا شوفوا فيه تاع لا جينواز.
Voilà, j'ai bien mélangé. Donc on va verser. هنا كتشوفوا فيه. دونك غادي ندخلها للفوق على 180 دغري حتى طيب لي لا جينواز تاعي بوندون واحد ميم با واحد 25 مينوت 20 مينوت ماكسيموم، ونخرجها ونكملوا لو غيست كيفاش غادي نديرو. اوكي هالي توت ان شاء الله. اني وليتكم حبيباتي دروك اوسو مومون الكاطو تاعنا لا راهي طيب لا جينواز راهي طيب، دروك جيت باش نصنعو ان سيرو. هذا لو سيرو كي داير نصنعوه. بون عندي هنايا ان سيغ دو فاني راك تشوفوا فيه، وعندي هنايا ديت 20 سيليلتر تاع حليب صافي 200 مليلتر. خلاص نديرها مع 100 غرام تاع سكر، نديت 100 غرام دو سكر كريستاليزي. فوالا نديروها سوغ الغاز تاعنا ونديرو عليها هذيك 20 سيليلتر تاع حليب، ونديرو ليها ان ساشي تاع سكر فاني. On fait un petit mélange. Voilà. تنجمو تعوضو داك الحليب remplaçant le lait par de l'eau. بصح جي بريفير انا الحليب ميو كو الماء. دونك انا خليت ذوبت هذاك السكر مع السكر فاني. دونك نخلي لقد الحليب تاعي يطبخ بيان كوم يلفو، ونقلعه من فوق الغاز ونخليه يبرد على غدا. كي يبرد لي الكاطو نقسمه اون دو ونبدا نسقي فيه، بصح ا كونديسيون لازم الكاطو لا جينواز تاعنا تبرد بيان كوم يلفو. فوالا تشوفوا فيه دونك كي تشوفوه كي من هكا قاعد يطلع لكم وطبخ صاي تقلعيه من فوق الغاز كي من هكا. فوالا نحيه تخليه دو كوتي يبرد على غرده، والكاطو تاعك تاني يبرد. هاونا الكاطو نوري لكم خرجته غير دروك. فوالا انا الكاطو تاعي نخليه بيان كوم الفو يبرد، ما ندورش كاع بيه. كي يبرد لي نديموليه من لو مول ونعاود نخليه يبرد بيان كوم الفو، نقسمه اون دو، نقسمه هكا. بعد غادي نقول لكم كيفاش غادي نقسمه ونسقيه ونعمروه كما قلت لكم بلا كريم. غادي نبدا نصنع معكم دروك لا كريم اللي غادي نديروها او ميليو دو تاع او ميليو دو غاتو ولا او ميليو دو لا جينواز. فوالا غادي نبدا نجيب عندنا ماسكاربون وعندنا سيغ كلاصي وعندنا لا كريم ليكيد. دوك نجيبهم قدامكم ونبدا نطلعوا فيها. فوالا انا جيت لحباباتي باش نوري لكم لا كريم كيفاش غادي نصنعوها اللي قلت لكم اللي غادي نديروها في الكيندر دو ميزون تاعنا. بون عندي هنايا 50 غرام دو سكر غلاسي، عندي هنا ماسكاربون، وعندي هنا لا كريم ليكيد. لا كريم ليكيد ديت هاي 40 سنتيلتر يعني 400 مليلتر 400 مليلتر c'est-à-dire 40 سنتيلتر. هنا راني جبت الريسيبيون تاعي وحطيته سور لو بالونس، بداته لو بوا تاعه خليتها زيرو. لازم ندي ماسكاربون، ندي 200 غرام تاع ماسكاربون هي الاولى. بسم الله لازم ندي 200 غرام تاع ماسكاربون. نبدا نطلع هذه ماسكاربون هذيك 200 غرام. شوفي دونك نزيد عليها هذاك السكر كلاصي 50 غرام تاع سكر كلاصي. فوالا حبيباتي كما قلت لكم دروك درنا هذا تشوفوا فيها. ها دروك غادي ندير لا كريم ليكيد. هنا غادي ندير لا كريم ليكيد هذه ونبدا نطلع هذاك الماسكاربون.
هاوين حبيباتي، دروك راك تشوفوا كي تطلعوها لازم تطلع لكم كيما هكا بيان كوم يلفو. هاي نوريها لكم. شوفوا فوالا. دروك انا اش غادي نديرها في الفريجيدير، نغطيها بالفيل اليمونتير، نديرها في الفريغو ونخليها تبرد على خرطه، ونروح نوجد لا غاناش اللي جاني وريتها لكم في لي فيديو تاعي شحال من خطره. بصح سي با غاف، انا باش ما نطولكمش لا فيديو تجيكم طويله، بوغ سا نقول سي با لابين نوريها لكم. بصح غادي نوري لكم لا غاناش كي غادي نتاني نصنعها باش نيطالو الكاطو تاعنا من بعد من الفوق تاني كي نكملوا له لا فارس. الي هاتو تالي ان شاء الله. بون وليت الحباباتي بين نصنعوا لا غاناش كيما قلت لكم. دروك عندي هنايا هاي وينا 200 مليلتر تاع لا كريم ليكيد، غادي نديرها هنايا في الكاسرول. دونك نخليها قبل ما تطبخ نقلعها وندير عليها هاي وينا هنايا 200 غرام دو شوكولا اولي، ولا تنجمي ديريها ميلونج 100 غرام دو شوكولا نوار و 100 غرام دو شوكولا اولي، ولا ديري كاع نوار ولا ديري كاع كي اولي ولا نوار كيما تحبي. دوك انا كي تطبخ بيان كوم يلفو هذيك لا كريم ليكيد نقيس عليها هذا الشوكولا ونخلط الميلونجي بيان باش هذاك تولي لي لا غاناش تاعي تنصنع لي. ونزيد عليها قد 25 غرام دو بور، 25 غرام دو بور نقيسها عليها، 25 غرام تاع زبده نقيسها عليها باش تقعد صابغي وتقعد هذيك لا غاناش تاعنا تقعد طريه وشابه. اوكي اييه من بعد ان شاء الله من نجي في الديكوراسيون تاع الكاطو حبيباتي نولي لكم. اوكي فوالا حبيباتي. دوك كي طبخت غادي نرمي هذاك الشوكولا تاعي هنا ونوخرها من فوق الغاز ونبدا نميلونجي باش ندوب لي الشوكولا تاعي. الغاز ديجا راه طافي. اوكي توخريها فوق الغاز وتقعدي تخلطي تذوب لك كاع الشوكولا. بون حبيباتي هاي وين انا حطيتها هنا في البلا، بس غادي نقلعها من هذا انا غير باش نوري لكم. فوالا هاي وين دوك اش غادي ندير، غادي نقلع هادو لي كوتي انا باش يجيني الكاطو تاعي بيان. هادو نتوما سي با اوبليجي ديروا كيما انايا، انا راني نقلعها باش يجيني كي ندير تاعي بيان كيما لي باغيه. هنا نزيد هذا الكوتي هنا كما قلت لكم والله الا خفيف كالريشه. دوك شاندي نقسم هكا اون دو نيشان كيما راهي باش نحسب النيشان يكونوا ما نغلطش. هنا ونقلبه على هكا ونزيد هذا تاني نقلب هكا. فوالا كيما قلت لكم انا قسمته اون دو كيما هكا. دوك شنو نجيب، شفتوا هذاك الحليب اللي درناه مع السكر والفاني وكاع، ونبدا نسقيه كاع كيما هكا. لازم يشرب بيان كوم يلفو. على قلت لك يجي خفيف باش يتشرب. هنا تجمي تقسميه اون دو كيما يقول لك هكا، تحليه هكا. بصح انا ما باش ندير هكا، انا عطيتك انا خليدي تبغي تاني ديريه كيما هكا. شربيه مليح. دوك انا نخليه يشرب كاع فيه هذاك الحليب والسكر اللي صنعت هذاك السيغو، خليه يشرب في السيغو تاعه بيان كوم يلفو. ومن بعد على كالكو سكوند ولا كالكو مينوت نعاودو نولو باش نديرو له لا فارس تاع لا كريم ولا لا غاناش ونزوقوه من الفوق. فوالا حبيباتي هاني جبت لا ماسكاربون تاعنا اللي طلعناها مع السيغ كلاسي. هنا نبدو نديروها هنا فوق.
بيان كوم يلفو هنايا هكا. درك انا عمرتها بهذيك لا كريم كيما قلت لكم وسقمتها. دروك غادي ندير نرفد هذيك لا دوزيام بارتي ونحطها فوقها. دروك هذه لا بارتي قلبتها باش نسقي لا بارتي التحتانيه اللي كانت فوق لاكري هكا. غادي جا ما نسقيهاش بزاف راه فيها باسكو غادي نديروها فوق غادي نديرو فوقها لا غاناش. دروك انا غادي نسقم كاملنا بيان. فوالا نقلع كاع ديك لا بارتي خليها كاع طيح باش نسقمو بيان. فوالا نقلع كاع هادي لا بارتي. دروك غادي نديرو لا غاناش اللي قلت لكم. بسم الله. لازم نغطو كاع الكاطو تاعنا بيان كوم يلفو كاع يتغطى. فوالا حباباتي انا درت له الكلاصاج تاع لا غاناش. دونك غادي نخليه ينشف بيان كوم يلفو وندير له الديكور تاع لو كيندر اللي يجي من الفوق. داك الديسان لازم ينشف لي اوموا تنشف لي شويه لا غاناش من الفوق وندير هذاك الديسان هيا. ومن بعد خلوه يبرد بيان كوم يلفو. انا نقسموه ونوريه لخواتاتي. اوكي فوالا حباباتي انا عاود خرجتها من الفريجيدير باش نديرو هذاك لو ديسان تاع كيندر. نجو لهنا او ميليو ها باش ما نوسخوش. هذه هي كيندر تاعنا. دونك غادي نديرها في الفريغو باش تزيد تبرد وتشد روحها بيان كوم يلفو ومن بعد نقسموها على غردنا. فوالا حبيباتي راني خرجتها لكم من الفريجيدير وشوفوا كيندر تاعنا. هذا هو كيندر في ميزون. راكم تشوفوا فيه ما شاء الله كي جا داير. تشوفوا فيه بيان كوم يلفو. دونك غادي نقسمها لكم وتشوفوه. بسم الله. لازم نقسمو لافوق. عاد الشوكولا راه عاد مازال ما شدت روحها مليح لا غاناش مع الكريم ليكي. فوالا حباباتي شفتوا كي قلت لكم يخرج علامه. ها هي وينه غادي نقسم لكم. تشوفوا كيندر وعليه الكلام. شوالا لازم تخلوه يشد روحها بيان في الفريجيدير. فوالا ها هي هنا كتشوفوا فيها. فوالا شنقول لكم سيو لا غوسيت وان شاء الله بربي تخرج لكم خير مني انا وتنجحوا فيها. فوالا على بروشين فيديو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.